الله يرحمه. الله يوفقكم، اتركوني شوي لحالي بقى، اتركوني شوي. ليه يا أمي ليه؟ ليه يا حبيبتي ليه تركتيني ليه؟ ليه كلكم عم تتركوني وتروحوا ليه؟ أنا شو عملت؟ ليش؟ شو سويت لك يا الله؟ ليش هيك عم تعمل معي يا ربي؟ يا ربي دخيلك. نوراس، حاسسها، حاسسها عم تتحرك، حاسسها تتحرك الموجة. قلي إنه ما ماتت، قلي إنه لساتها عايشة. ليه تركتيني؟ والله أنا بعيش فيك يا عيوني، أنا بعيش فيك يا روحي. حبيبتي ماما، حبيبة قلبي، يا روحي انتي. دخيل الله، دخيلك يا ربي سامحني. والله حاسس فيكي. الله يريح قلبك. هي ارتاحت. على فكرة أنا صعيب، يعني ما عشت معها مثلك وما كنت قريب منها، بس يشهد الله علي لما خبرني نوراس في شيء هيك شعل جواتي. سبحان الله، دم بحن. ميس، طولي بالك. ميس، ليش ما عم تردي علي؟ ليش ما عم تحاكيني؟